بس حلو بقى التلفزيون عشان دلوقتي المفروض يشتغل كرتون سبونج بوب. يا اسود بقول لك يا سيف، بالله عليك يا سيف ما تيجي تحط الفيشه دي بتاعت التلفزيون عشان التلفزيون ده بيكهرب. بتكهرب؟ لا يا حبيبي دي محتاجه راجل بس. طب تعالى اعملها بقى، تعالى اعملها بقى، طالما انت راجل كده وبتعرف تعملها تعالى اعملها. وسع لي طيب، وسع لي. تعالى يا عم تعالى يلا. وهي دي بقى اللي بتكهرب؟ اتفرج يا حبيبي اتفرج. يلا ان شاء الله هتتكهرب منها عشان تصدق ان انا قلت لك ان هي بتكهرب. اتفرج اتفرج. ايه ده ايه ده ايه ده، فين هي يا لطه وهو؟